أحلى صوت طشة هتسمعوه. النهارده هنعمل مع بعض بسبوسة الطيبين أو بسبوسة نظام الطيبات من غير لبن ولا زبادي ولا أي حاجة، وهنعملها في البيت ومن غير عسل جلوكوز وأحلى من بتاع المحلات. وتحدي، أنتم مفكرين يعني في المحلات بيحطوا لكم فيها لبن وزبادي؟ لأ، ولا بيكلفها؟ لأ، إحنا هنعملها متكلفة وكمان على نظام الطيبات وسهلة جدًا وجميلة جدًا. هنا حطيت كوباية من السكر 200 جرام، عليهم 150 جرام يعني كوباية إلا ربع من السمنة، نفس الكوباية اللي هتعايري بيها، وكوباية إلا ربع من المَيّة، برضه 150 جرام، عليهم معلقتين كبار من الشربات التقيل اللي هو بتاع الحلويات بتاع الكنافة والقطايف كده، بديل لعسل الجلوكوز تمام، وأحطهم على النار واسيبهم لمّا يغلوا. هنجهّز مع بعض نُص كيلو من دقيق البسبوسة السايب من عند أي عطار، مش متضاف عليه أي حاجة، تمام، هاحط عليه ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر ورشة ملح وأقلّبهم، وهانزل بقى بالخليط بعد ما غِلى معايا كده والسكر داب. إحنا بنحط الخليط على يغلي عشان السكر بتاعنا يدوب معانا. لو أنت عندك عسل جلوكوز أو عسل نحل ممكن تحط بديل المعلقتين الشربات التقال، معلقتين عسل جلوكوز أو معلقتين عسل نحل، المتوفّر عندِك، بس أنا حبيت أعملها بحاجات متوفرة عندنا كلنا في كل بيت. هنحط كده ونقلب، ما نبالغش في التقليب عشان ما نشغلش مادة الجلوتين في الدقيق السميد بتاعنا تمام. هجيب بقى صينية مقاس 30 مدهناها طبعا سمنة، طبعا احنا مستخدمين هنا سمنة بلدي، بسبوسة وحلويات شرقية يعني سمنة بلدي عشان تطلع احلى من بتاع المحلات يبقى سمنة بلدي. وافردها كده زي ما انتم شايفين وهزها هزتين عشان تبقى كلها سوا واحد، عشان البسبوسة زي ما بتدخل زي ما بتخرج تمام. حابة بقى تزيني بأي مكسرات عندِك تحطي مكسرات، هي أحلى حاجة مع البسبوسة البندق، بس هي في نظام الطيبات المكسرات مش محببة أوي، تمام. هنا على ما البسبوسة بتاعتنا تستوى هنجهز مع بعض الشربات، كوباية ونص من السكر عليهم كوباية ونص من المَيّة، عصرة ليمونة، هنحطهم ياخدوا غلوة واحدة بس على البوتاجاز على ما البسبوسة تستوي. أول ما تلاقي إن البسبوسة سابت الأطراف كده تعرفي إن هي استوت، بتتحمر معاكِ وتخرج على طول، بتستوي على درجة حرارة 180 رف تحتاني بس ما نشغّلش الشواية، لمدة نُص ساعة، تلات أرباع ساعة على حسب درجة حرارة الفرن بتاعِك تمام، وبتخرج هي سخنة والشربات سخن وتقوم طشّاها كده وتشرب. ما دام شربت معاكِ الشربات زي ما أنتِ شايفة كده، تعرفي إن البسبوسة بتاعتِك ناجحة 100%. باغطّيها بقى واسيبها أبيتها لتاني يوم. لو أنتِ مستعجلة عليها وعايزة تقطّعيها بيبقى بعدها بساعتين تدخّليها التلاجة تسيبيها تبرد في التلاجة وبعدين تطلّعيها تقطّعيها، بس أنا باحب أسيب أي حلويات شرقية أو البسبوسة باحب آكلها تاني يوم، باعملها على بيات وآكلها تاني يوم. شايفين؟ ما فيش بقى تسلم إيدِك يا مرمر، ووصفتنا النهارده تستاهل كام من 10، أحلى وصفة